زيمتي ووربات حرر ويزين دق زمد إني بيت تفالس حرر نيرت بحدك لامد أحد يجينا خني حوجي ساي مختوتة لا أحد الراحة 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 ساي ساي دقسي سايا سايا ليكو سايا نيرو سايا إلي لدقسي سايا سايا ليكو سايا نيرو سايا إلي لدقسي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أرجوزي قدر خواتي مسجاي سنا وجزيت لما تيجوا داي حواس على برنامج زنا ولا حنا لكم تقوانا كلاتي خومين يباي خوني كوتس جيت ربي إنه في رخونا وجي داي حواس على برنامج زنا مشي نزل تعليم على قرب دليم خنال يتوقع سلكوتا هو في ساعة أمت كوفيد أسرع زحت أني لما كوف درجة بيه ما تخلق زوجة خيط لما كل مدرسة جم كوفول زيوك على زيونتي تكتبال سدي سياسات يوحرب إلهي كوفول زيوك على زيو مدرسة كوت الفاسرة جشتي ميلادي عجيس أمت بيه مكفت ليس بالبلاد حركات شد محرزالون كله بايع مخنزو بهم هري حسني تعليم إدارة مدرسة مكفت ليه زمي حريو تقديم تبتوا أخص أبي أحد تلميذون كوفيد أسرع زحت إن بي زيت لحد كتا يا شابي زال حركة مني مسلا للزال شرط بي مخونا الكالاتيخو إن يبايقني كوت الفاس راششتي ميلادي بي ميقل مدرسة مكفت ليه فيدرال درجة بيس بالبلاد حركة شيت ميهارو النار فيدرال تعليم وزير حسني أشلي زكي بلي وجيها أساس بي حري حسني تعليم إدارة حسني زوبيت خبزالو مدرسة تلميذ سيو كوفيد أسرع زحت إن بيكلتي خاطر وقتا درسي يقلقوتا زكي بلي وجيها أساس بيم لوي بيم سوتاين فسليوا أسرع كوتاين فسلي تلميذاج ينسو زال كحسني وكباتو كفزال امتحان واساس مشبي ميقل بيه درسي زيو يقلقوتو مخانا دمون بي مدرسة كوفيد أسرع زحت إن بي تلميذ سيو كل إيولو قدا درسي يستقوت يتفركي زال تبتي درسي ومستقليت فركة يزال تبتي من كيسي أو شو يزال شرطبيوا من أين حركة خيط محرال يزال شرطبي وجد حواس جال برنامجنا حريوسني تعليم إدارة تراوت دايركتر كيستي فردوس أو بكر بح كالحتي عشان نار زاشني وكالحتي يوم تتريد هذا القدس كتربي في رخونا سمي فردوس أبو بكر تعليم إدارة بي تراوت دايركتر انتين بايتين ده مشي سوتين كفلاتشي نكسل بلوخ زالنتي تيمدن ميقل بيك يعزو بي نيقليما عزو بهير زالونا سوالج كفو إنشاتتني لانا اوكيش أن لما قال ياو يتاوق أزالكوت مقابي سات بي ميقل مدرسات متقوفل زو يتاوقال إيه أساس بيم كوفيد أسرع زحتين آفاتو ينكزال بي زتلاقي معلومات زورد لنا أساس بي فتأم بي وزير زو بزورد معلومات ومقنانات أساس بي فتأم بي حكومة خاد مدرساتو داي بمخنبي هاتي وقتي أبو رموج أبي ينك كان كتير بحمسة متهرارك بي إدارة بي تكنيك كوميتي كحسن درجة بي سترينج كوميتي داي بمخنبي سترينج كوميتي وا تكنيك كوميتيات داي بمخنبي مدرسة فتأم بين تزوقفلناو أبو رموج أبي فتأم بيقفلنا مدرسة زوقفلو سام تلميذات قارب أيتي جبلو كت زاشناو يتلزتلاو وقات بدرس زيو يغنيو كت مثال لي education telegram
ኤዱኬሽን ቢሮ ቤ ሀረሪ ኤዱኬሽን ቢሮ ቤ ቴሌግራም ቻናል ቤ ተልሚዛች ደርስ ዚዩ ያገኙኩት ሀረር ኤፍኤም ቴሌቪዥን ቤ ሀረር ኤፍኤም ሬዲዮን ቤ ደርስ ዚዩ ዝትለያዩ ገበ ያገኙኩት ይሙጥ ቤ መለቃነናም ዝትለያዩ ክንኪንቲያቹ ሀፍ ሞሸቤ ተልሚዛች ባድ ሁቁፍ ደረጀ ቤ አረንጓዴ አሻራ ሌላ ዛና ዝትሜ ሀረቤው ቤም ኢዳረ ዚና ይስጡ ቤም ተሳአጅ እናራ ግዲር የቤ ዲላጋይ ሶቤ 1 ሚሊዮን ቢቃያቹ እንኩራቹ መብቀል ዲላጋ እናራ ይቤም ተልሚዛች ዋሊዳች ዝትለያዩ መስኡላች ሁስኒ መስኡላች ዝትገደሩ ረئيسهم ዳይቤ መኽነቤ 1 ሚሊዮን እንኩሩ ከተዓሊም ይዳረኩት ቤ ሐርሲ ሐደራች ዝትለያዩ ደርገቤም አሲመቤም ባይቲንዳ ዳይቤ መኽነቤ 1 ሚሊዮን እንኩር ከሁስኒ ደረጃ ቤ ዝሰጤና መስኡልያው ተዋጣና ባይቲንዳ ይሙጥቤም ዘለቃነነ ቤ ተልሚዛች ጋር በዝትገበሉ ሰዓ ዝትለያዩ መልመትያቹ ደልጉኩት ዝትለያዩ ሱአላቹ ደልጉኩት ዝትለያዩ ህብሪያቹ ደልጉኩት ሞሸቤ ኮቪድ 19 አፋት ቤ ቢሊስ ዝተኡገቤ ደርሲ አይሲ ወገኝ ቦዛል ኡጋ አትምቻች ነለዩ ይሙጥብ ዘለቃነነ ቤ ወልተልሚ ዋሊዳች ጋር ቤ እስታዳች በመሰመሳነን ቤ ዝትለያዩ ድላጋቹ ደልጉኩት ሚሚሌ ዲፕሬሽን አይተخلق ባዩኩት ሃንጉል ለዚህ ሙቭመንት አይናቅሲኩት ዝትለያዩ ፈስሊያች በኪን ፈስሊ መትመጃጀዚዩ ሰዓም ዝትለያዩ ሚሞሪ ቀጠባሽ ቦዛል ያቺ ተخلقኩታ ዝትለያዩ ግድር ድላጋች እንታ ከተዓሊም ይዳረኩት ቤ ዝደለግኔው ባይቲንታ ይዘለግነሳ ያው በጂህ ቱትህያቸት ይብራል በጂህ ታምኻታች ሁሉፍ መለት ይብራል በጂህ ኪንኪንቲያቸት ኺሻል ይኩሉም ይዳረዙ መስኡል ዝትገደሩ ጌሲ ሙክታር ሳሊህ ያው ኢላ ተሐይ ቁጭነት በመድለግ ዝዩማ እናቹም ይደልግኩት ዛሹና ከፊያች ሐሉማ ይቤ አለመገን ባይቲ ኸሻኽ ሐዲስ የመድረሳቹ መክፈት ይልዛሊንታ ኮታኝ ዝናሬው ሐዲስ በመድረሳቹ መክፈት ይልዛል ጥቅምት 11 ሞይ ሐዲስ በመድረሳችን ተዝከፈትነው ጥቅምት 11 ሞይ በገነማ ሱታኝዋ 10 ኮታኝ ፈስሊ ተልሚዛች ዘገለቦ ከፊያ ናራ ሱታኝዋ 10 ኮታኝ ተልሚዛች ኮቪድ አፋቱ ቢሊስ ኡገቤ ደርስ ዚዩ ይግልቦዛል ኡጋች በጂህ ተፍቲሽ ድላጋች ዝደለጉቦ ደርገቤ ኢላ አሲማ በጂህ ሐጪር ወክቲቤ በጂህ ግድግድር ድላጋ ዝደለገቤው ሁንቲያችን ተዛልባይቱ እንታ ይም መድረሳች ለ መድረሰ ሙዲራች ለ ኢስታዳች ለ ዝትለያዩ ደርሲ ነከው ቃም ቅጤለም አፌት ዳራባህ መሰማኽነቤ መግበርቲያቹ መስጠቤ ቴክኒክዋ ስትሪንግ ኮሚቴ መተዋቀርቤ ኢላ ታሃይ ኢላ ወረዳ ኤምሮታች ባህመስ ሰዳይ በመድለግቤ እንታይ ሱታኝዋ 10 ኮታኝ ፈስሊው ጥቅምት 11 ሞይ ዘገልኔው ዝትገደሩ ረئيسهم ለጡም መድረሳቹ ተፍቲሽ ዛሹ ወባይቲንታ አዘኩሶም ፊዝ ቤተ ሰቲሳል ሚኒስተር ዴታ ዞ አዲስ አበባ ዲጁማ ይድላጋቹ ሐዲስ ቤ እና ደርጋዋ አሲም በዝደለጉ ድላጋቹ ተፍቲሽ ዛሽና መዝደለግኔው ዝቅቲ በዝደለግኔው ድላጋው ደጉ በዲጁቡና ናር ደርገቤ አሲመቤ ኻድ መድረሳም ሁኩመ መድረሳም ዛልቂጤ ሄጁማ እና ጫይ ሁስኒ ቤ ተቀዲም በዘገልነነት ተስቲሳሉ ገበዘገልነነት ማ ፊዝ ቢያዚዩም ዝደነቁቦ መዝሌጦ ኡጋን ተዛልማ ፊዝ ቤንተ ተሳየ ነባይቲን ተይም ዝቅቲን ተያራ ዛልባይቲን ታክ ታዕሊም ከተራኩ ተቤት ደለጋሪ ዛል ሐረካች ኦርኩሶም ፊዝ ቤ ዲንቅ ዛል ድላጋችዋ የዲንቅ ዛሉ ሾታች ኮቪድ 19 አፋት በቢሊስ ዝተኡገቤ የዲንቅ ዛል ሾቷ የዲንቅ ዛል ድላጋ መደለግዞ ሁሉ ቤ ቁጭነት በደለግ ነገር ይተቀሲ ወቅት ቤ ይቂጥ ዝደለግኔው እስሁሉ ቤ አዱኛ ባዝና መናወጥ ንፈርካና ባዝና በሁሉፍኒ ሊማ አዱኛ ላይ ሐረሪ ሆስኒ መስኡም ዝትለያዩ ተምሳሌት ላዛና መስሆል መኽነ ንፈርካና ባይቲንታዋ ይሐጪሮ ወክተቤ እስሁሉ ቤ ተልሚዛይስና ጊሽ ባዱት ቀበዛል ጂሌ በጂህ ኪንኪንቲያች አኻኻቹም አለመገን ሁሉፍታሹ ነዝናር ፎኩስ ሶ ባይቲንታ በጂህ ዲላጋች ሐጪሮ ወክተቤ ተዝደለገው ይም ኮቪድ 19 አፋት ቤ ቢሊሲታ ጂሉ ነخلق ኢልዛል አቡረ መልሐድ በሐፍ መለበንታ ቀደምና ማን ተዛልኒ ሆስኒ ተማም ቤን ባይቲንታ አኺ ቅጤም ሁሉፋናማ ምንንታ አኸ ተሐሳስ ሳቲ ሞይ ፊዝቤ ተሰቲሳል ፊዝቤ ተልሚዛይስናው ዌልካም ባነብዝት ቀበልነበው ኮቪድ 19 በሮህ ዚዩ ክልትኻተሩ ቀዳ ደርሲ ዚዩ ዘኔሩ ቦኡጋ ኢስታዳይስና ዝለፎ ኦቦሊፎት 45 ያም ቲቶሪያል ቤ መስኡላይስና ኦርቲም ማልቱም ደለጌን ዘላው በደልጉቦ ዝናራ አይ ኡሱም ከመይ ይለፍ ባዝናራ
أبو رايس نبي أحزو نجاحنا بايتين تا يز نجاحناو تحساس ساتبي امتحان حلنا سوتاين فصلي تلميذاي السنة اللي بايتين تا يم تيت بس دلقة دلاقة منتا قدير تضحيوا قدير مسؤولية زتور نبيو مسؤولينات زنسن نبيو والد وزتيمن نبيو استعداد يدلقوا كوزتيش نبيو أتزياجون كوشنات بس دلقوا بايتين تاوا يكيت تأمين انتا هتشير وقت أبو رموج أبي كوشنات بس دلقة انتا يم إدارة مسؤولم الله يتحي بزالو مسؤولات كل زيوم كوشنات بس دلقوا دلاقة انتا أسخلوا بي كوشنات بدلق نجير أحد شيم زنتي ما جاشي لنام بايتين تاوا ما عن حنبيلة تسبايه سوتاين فصل تلميذات أوركسوم أخا امتحان تنساخات بايتين سوت كوت انتزالنا أسرا كوتم كوت انتزالنا نيوا أولد انتزالنا نيو نلازانا أخا سوتاين فصل بوما يلم تزالات انتايو أولد نزانا سوتاين فصل ما امتحان نسالات بايتين تاوا يلي بايتي تحساسات تبي لا تحساس زحتين امتحان حلايو يي امتحانو أي مدرسة كشكش تزوا كمان لما انتزال أي مدرسة بروتوكول وستاندرد زوا كمان لما انتزال كوفيد 19 آفات بحمسة زت لها هذا بي ي كوفيد 19 آفات وكل تخاطروا درس زي لما دوكو تسوزو امتحانو يكتب انت اللي تزال بايتينتا ستاندرد زو ميك اب بي فسلستو بي كوي بلاوا كوي حمست تلميذ منالبات نسيبكوت فسليات طبابو فسليات نبرو اللي فركالو ي فسليات بي كوي حمست تلميذ الخانغير ازو فسلي مسياد فركانا بايتينتا فسليات إبدي جبي نجر بايتينتا تلميذو مشاوا فصل زو كتبي 50 كوت بي إلى 50 زحت إلى 50 6 كاري متر إنتا أحد فصل استوبي متجبل فركوزال يلي بايتي الناس من إنتزاجنيو تبابو فصليات يوافقوا نزال خانة نارجير فصليات سو نتمشاش ليه هنا على إذا جه فصل فوين ناوت أنا بايتينتا ينتاما إذا حد قام فصليات أخذ بادية سلام كنتيو مهجبة امتحان إلوم امتحان كأننا سوتاين فصل امتحان إلوم أسرع كوتاين فصل امتحان إلوم كلايو ولدات حنقول لزيو ياي موشلي أي بيسلو أي بيسلو كوت درس بزيك زيك أي لكوت جيش يبادي تكبزر جيلو كل هير ما تقيل عليه يجيب تزال قامات النارو لكن فشل بيو ما انتزال تلميذ زينا كحسن درجة تحساس زحتين بميجل امتحان نسال يقدر تتهز كفل بيو دي لاغانتا ي كيز قامات بحمد سيليس على التام تلميذ جيلو ما تخل بايتي أي زنازات مسؤولية أنت يكون نازل يلي بايتي يي فشل بيو ما انتزال تلميذاي سنا والداي سيو استاداي سيو والدات غربي استاداي سيو مدرسات بي أخذوا ملفو بينتزال 45 تيتور سطو ما انتزال موديل امتحانات ولدات حنقول لزيو يجيب تبوزال تاي بحال خويل زالو من أين بحال خويل زالو تلميذات يهج بوزال انت تفتيش اش بوزال انت استاداتهم أي قرب دل قرقارا نوشايو إلاوا تحساساتيو كوشنات بنت مطلق بزالو استادات ملي استادات يدلقوا بزالو دلاقام ينتزايلو انت ملي مدرساتو قومس بي تلميذات ويلكام بايتي بي ديبايا 45 يوم إننا تروحوا زينبي قرب زينبي تطهي نخوني ما نتلين دانا زايو قونتا كوشنات بي بايتي انت ينتا كوشنات يتهيب رازال ينتا جيش بادي تقبزال جيلو ما تيخل هوجي مطلق بي انت يخون نازال ما جيش زيقال أيوشو نقول لي معان فيز بتساتي سالما فيز بي أسهلو بي هاتير وقتي بي قدير دلاقات زد دلقوبو الناس بهيدا الجوزنارو إداراتهم على مجال كت أزيوم بايتين داوا ملي بجيه قطنات بين الناس بحمد سمد لك بزالو ماندا كي بجيه تبتي أزيت مهارونات هاد تلميذهم كوفيد 19 بي علمت ملاحظ زوزوي كيف زالدا مخنا زوبي ما خص أبي درسيو ميقلم خانا زيت تيقلبي مدرسة بي كوفيد 19 بي تلميذاجو من كيرها قرب دلي زيت مهارة تبتي من درجة لاي بيت قبل آخيسات ستاندرد من انت مدرسة من انت متمال الزالبي وتلميذاجو زت لي مدرسة يتمالو بين هالو أزوشي وما بحصل جيبة طمانها إيه مدرسات كوفيد 19 آفاتو متخاطر لي ياشو زينارو حركات مجابيت ساعات بميجل بايتي نفركانا سبب زو فتن بمدرسة مقفل ما كم جار ولداتي جابوا كت موشة أحد كوفيد ومتقاطرين تاما فيز بيعلم مجال مدرسة هاي السنة أزوك الصوم تكنيك وأسترينج كوميتياتهم دلقوا دي لاجان تبايتين تا فتن بمدرساتهم مقفل بي مدرساتهم زتلاقوا إنه كورونا فات بشكل زاشو يسواج يسجلوا بوكت أزود بيت جبلوا ما يزيو يتفاقدوا كت روح زيو يتفاقدوا كت زخانة بمدرساتهم حالنا زجح مدرسة هاي السنة مملح بي ينتزاشني حتى وقت أبو رموت بي إنك كان كله بحمد سام داي بمسانن بي من انتزاشنيو
مدرسات زوق أفلنا بهرلة مدرسات من تموش زال بيوشي إدارة من تموش زال بشي على إدارات من تموش زال بشي استادات من تموش زال بيوشي يلزال تمام انتظر السنة اليوم أحد تاين قدير دراجات مهارات مع بينا بي أحد مليون أنكر مبكل أي مدرسات تساعد إدارة زورين تساعد ما أنت زد لقيو كوتاين سانيتايزر مدلق دلاجات نارينا سانيتايزر مدلق دلاجات سانيتايزر دلقنا سانيتايزر زودت مهاريو استادات بينتا استاداي سانيتايزر مدلق بي أبرهاوات مدرسات لمسيئات كتير دلاجات ما بينتا مدرسات وبإدارة مذكوراني بس دلقيو دلاجات بي دايف سيوق أم فصلياتو مهيجة بي زيت ليايو كوفيد أفات بي زيت لحادو أمبتاج لي إدارة زو قدير دلاجاتو دلاجا يم مدرسات محمد سام داي بمك إتى بهم أحد داي بمخنا بس دلقوا دلاجات حتير بي زي ما تخوخ صابايتين ده مثال يا خيناج إدارة كتب بس دلقة حتير وقت بس دلقني دلاجات من إنت أحد تاي كوفيد أفات بزيت لحادو أمبتاج لي ويجاج بحساب إلى ولا أي بزيت لحاداج لي حنقول دايبر هاي جرجارة مي شاهبونا دلا جرجارات بجيب دراجات سانيتايزر مسيئات بامبرس ويجاج لي هاي مسيئات بي هنقول مفرق بي يو حكومة متك عن النما دلقة أنت بايتين تا تأسيس دلقة ودلقة زكتي دلقات ما بينا بايتين تا أو على فيسبوك صحفة زي نبيم تروزا بكوتين تا بايتين تا إننا مدرسات من انتزاجو تيليجرام channel روح زيو قرب دلي كفتو كتو انتزخاني حكومة هاد مدرسة بايتين تا تيليجرام channelات وكفتو تلميذات للدرسي يقول كتو انتزخاني على زي دلقة ودلقات مدرساتو تلميذات كل مدرسة زي جوسا حاجيز بي كوفيد آفات بي بيليس خمبوزال وغاج الناس إدارة كتبه مقبرتي ستنيو أفيت إدارة بح مخنبي مقبرتياش نسوا تحي وردوا ما من انتزاجو زي زبالة لكرسياج السبابة لكرسياجو حاجيز بمهيجل مدرساتو كلام مقابا روتوياج يو قدليزوم اللهم جنبايت خشازاخ ميواكو الناس محمد سمخ نبي مدرساتو بومبا مسمر زرقات هذه الدلقة ببلاغان تزال بومبا روتوياج جبل بوزال روتوياجو مسيئات بايتين تاوا الناس اللي ستونا روتوياج نارو الناجم 50 وخمزال مدرسات ليه روتوياجو أقرأ روتاش نمان تزال بايتين تا ميج إنكيز أي وافق كوت سبب زوم بروتوكول لازانا أحدتين إجي متحات أبين تاما أحدتين زو إجي متحات أبين تاما من انتزاج نيو مدرسات اللي روتوياجو سيادنا يوجد اللي زو بايتين تا ألا ما جنب بايت خشاخ ميواكو بايتين تا مسمر زرقاتها ما شلينا محل روتاج جبل بوزلات تايو ما شلينا محل أحد في لتر بي إلى 10,000 لتر يخنزال روتاج انتزتينا ما اللهم جنب بايت خشاخ بايتين تا ما يكوزال دلاجاتو مدرساتو حجيز بي محجز دلاجات انتزت دلقيو سبب زوم بروتوكول لايسنا عبات زو environment زو كلير يخونو نزيف يخونو كتينتا يتخش هذا البيت انت كوفيد لي بليس مخنبي كوفيد افات ببليس مخنله تلميذات ويلكم بايت لي ميغلتاين قدر دلاغز دلغو استادات انت استادات من انتزاشو يسات يوم مدرسه زيو مسؤولات مديرات ستو اساس بي مديراتهم داي مخنبي قلم مقابا بجي محلق ياصال اچوت يتيصالو اتقيرو بايت انت استادات ملمد متلمد بديبايا بايت انتاوا ملمد متلمد بديبايا من انتزاشو مدرساتو اورتيوا مالتو بي قلم مقابا فصلياتو متقومس ويلكم بايت لي بايت انتاوا تلميذاتو ما تقمت اسرحاد مويلي زدلغو دلاغات احد وحري لي يخون زال دلاغانتا استادات احد وحرستو بي مدرساتو قلم مقاببي ما وردات الهداج مبقلبي يبقالو انكراچو متفاقد بي متقومس بي وريقوا يزندزال environment اخمل مدمت لي مدستو بي 6 باكيج اجستو بي احزو من انت شرطي خادو متقومس انت يلازال تلميذات لبايتين دا يلبايتي امه تساعد موشما مدرساتو مچي خلبي مديرات مدرسه زي خلو مديراتهم حلونا مانتاوا قدوميزاتو مدرسه مديراتهم حلونا مانتاوا يلبايتي درغبي ماسيمه بيم قطنت بزدلغي ودلاغاچ ي زق ياشنا زال انت بايتين دا اسخل بزقنات بمدلغ يا يازل ما مدرسات يبينتا طبتي بينتا يزايو ما طبتي زيو يوق بلاي انت بايتين دا أحد زهار خيمة مدرسات وجنازة هيج خاصة أخاذوا أول وقت كتب أول فلك كتب إلى خالد جبل ملم دباجر ده جزء بيأخذ متبلي يتفرق بازال كيف يبين تا مدرسة أبزايو يلي بايتي أتبعتي أتجوا فروز عشو مثلا المدرسة يسوزو بايتين تاما فيز بيان تستي شيء ما يزاين ينتا يكلهم إدارة زين مسؤول أصحول بيكوش نسيون تا
أصحلو بي يدلقالو أصحلو بي بايتين تاو وجنت ما علم جن إناچوم كت إذنا منك درسي إنك كام كتين يه مسؤولات زلقو دلاجة بينتا زكتي زو يتكايس هذا البايتين تا يلي بايتي أنا أصحلو بي قدير دلاجاتشو هاتي روكتو يدلقنا داي بمخنبي بايتين تا يي كوفيد 19 أنيو متخاطر ميتك أميتك بي أزول يزيت مهارة قدير جهدي هل يخني مام سرقوت تانيو سوتين فصلياش ميكل بي يغلو كوت زخان بيو سببهم امتحان ينسالو لي بايتين تا يي امتحان لي زاشو طبتي يوق انت يلزل تحسيب حلقو من كيسيخ ازياچو مبقى تفرق محل بايتي لي تفرقال نتيجام يخونو كوت بايتين تا علما جن ياو زاخوخسا إناج مجابي ساعات تبي كوفيد آفات سبب مجابي ساعات تبي مجال مدرسة يزق أوفل نسا تلميذ قارب يزجيب لسا عسرة ما تليت خيتها لازال زت ليا يا حنقولا مخاطة تبوردو بلي فركان أوركوسوم إندوتشاتوا لي خشوا نزاله وتلميذات لاعبة يدير ديك دقوت إنت بورد لي فركازال يو أساس مشابه بيرو به تكنيك كوميتي كهوسني درجة به استرينج كوميتي متواقع به يي تلميذات ليه مين انت تخيش هيوزال مدرسة مقفل متي التام هي مدرسة تقفل بهر ليخ مين انت تخيش هزال يلزالو ما تجيبل ما ريسيرشرات كالدنيا كتبه ريسيرشر وابسلا ما انتزال السنة ما تليت خيتها ليوزال حنقول لك انك تخيتلال ديبريشن اللي لازانا دبرت مدبر فصل بفصل المتن جاجا حنقول لك انك يي سباينال كورد انك زيت ليايو كولاي انك وزنت إنكي بجيه ميقاتاتي بورد بيولي فركال يلزال ريسيرشرات بسالوتو مورد بي تكنيك كوميتي واسترينج كوميتو زوم ولاج كوميتي باه مسانم بي من انت زتخانيو تلميذات حجيز بي كوفيد 19 آفات بلس زخان اوغا بي درس زيو يغلو كنت انت زخاني يسا الناج ساعات وحري غارب تجيبلو ما انت زناريو ساعات وحري غارب زجيبلو صاح من انت موشه زالبنا تقديم بي انت زلغنيو حاجي وقت ابوراچنا كوفيد آفات بليس خان أوجبت درس زيوجين بوزال أوجان تزت مشاچنيو أحتاين تليجرام channel مقفت به الناس ميجل محديجة مخنبه على مدرساتهم محديجة الناس بيخونوا كود مهجب الناس بيخونوا كود من تزاشنيو تليجرام به سؤالات حبريات ملمتيات زت لايو كومن درسياتو مملح به استادات دي جلونا ما الدبزالو استادات كل زيو مدلق به تلميذات جارس به تريننج ياش بوزال أوجان تزت مشاچنيو موبايل زليلا إلو أور دمو تلفزيون وجبي مغني حلبي وانتزاني مغني تلفزيون وجبي يغني كوتا حمست بلا أي زالو تلميذات يو وجبي تختاتل لكو درس زيو راديو زليلا إلو راديو بي أخام FM راديو بي يو ياشوكوت السمنام بايتي يكون لخام كنتي وناج كإدارة كوت فصل زينة كتبي كنتي درجة إلى عاصمة مورد بي كنتي موشابي تلميذات مورد ما يكتب بدلقو يكتب اللي مدو يكتب بيتهبر يكتب وشو بايت به عزو به رقم مدرسة مسؤولات وهم مسانن به والد كوميتيات وهم مسانن به مدرساتهم روح زيوزات تليجرام channel يكفتكو تنتزاشني مدرساتهم نسوما تليجرام channel روح زيوزاتو كفتو تلميذات مشا موبايل زيو به غفروا له النار ما عزو به لخام معلومات انتزور دلينا معلومات اساس بمين انتزاشنيو تلميذات حديث به 45 ايام تيتوريال يجين بوزالوجا يمزخان يمين بينتا ملو منتا تلميذات زك أنا نبوتاي يلزال بي منتا تلميذات لي سبيسيفيك أخا مثال لي ساعتين فصلوا سوتين فصلي نفسي انتا امتحان يوج أزال بايت انتا ساعتين فصلي بيم 50% سوتين فصلي بيم 50% انتا يوج أزال أسرع كوتانياش ليم أسرعات فصلي بيم 50% أسرع كوتين فصلي بيم 50% بايت انتا يلي بايتي يسامين انتا زاشنيو يا نست يوزنارنا غرغر يا شو مدرسة يوزنارنا كان على سنة وبيعي سنة بي أخان مدرسة بي 45 يوم أزوك بين تزكيل زلمة دوبايتين دا يسعى تلميذاي سنة أصحلو بي كوفيد عف أسرات تاني عفاتو كلت خاطرو استعداي زكفلوتو هي إدارة زو يدل غازنا ردلاغا كنتي كفاس لي زنا كتبين بايتين دا يجت إيه يوق إمي ترفال ملي بجيه تلميذاي سنة لاي بي درات يقورز التام بايتين تاوا ما إدارة زوم مدرساتهم كت يزنا من فرقة بيجرجار زاشنيو وقان تزالما تلميذاي سنة أصحلو بي علي حسني بحمد سعد غافروت انتاقا سوتاين فصلي كحسني درجة انتا حراري حسني كفيدرال كتبي لأي بين تزالني
فيز بين تلاعي بين تزالنيو تلميذاتهم حلونا ما انتوا أول بيم انتي يي أول بيم دي ناس عادة زين أنت بايتني فرقانا فيز بي توب تماريات انتزالونا إيه بلا زيدي جو تماريات انتزالونا أخام يو حديث بي متجمن خشانة بايتين ده أخام متماجئ البنام ده كوفيد أسرع تحتاني أماجنا لكن امتحانه متماجئ البنام أخام امتحانه مماجئ مفرق حلبنا يي بتلاقي أسرع كوتين وسوتين أزور كسو مقصوتين فصلي كحسن درجة أنت أتجافر وسو يلي بايتي ندي زنارينا سمو أخام كل كيرة هنك قدام اللي تمفرق حلبنا أنت لازا يكسي أستاذ بيوا تعليم إدارة قرب دليم تأتي متمي هرزو تلميذاش لنجديرة تاجوتين تين برازل درسي زيد كفته بي وقت بي بايت اللي زي جبت خوكتهم ساتي وحري بي لعي قاربين تلميذ زي جبلو كم مدرسة زي بو أس أزيناريو تستيخ من كسين تا أخا امتحان زو من سلي زالي وتأبتي تلميذاج من كسين تا بايت اللي نفرقان إيه عن أسحلو سنانا بانجر أسحلو بي تلميذ ما هنغور بي مي بي لباشة بي درسي ما الحزال تلميذ انتزالنا كحسن درجة أول بما يقولوا من تاي عادة بايتني فرقانا تلميذاي سنا هنغور مرحبا يوئل تلميذاي سنا ميومي ترى يوئل تلميذاي سنا لباشا ميقوم سيوئل تلميذاي سنا يخش هوزال ملمدين تا gifted تايلنتر اللي يزالنا تلميذات حالونا يسعى ينتا عالم الدنيا بيم ريسيرشرا زليت أو كتب بسالوت gifted وا تايلنتر اللي يزالنا تلميذات قارب ما تجيبلو من تيخش هوزال ما تفكروا ميقوم سيوميل ملمدين تيخش هوزال كيفيل متماجان تيخش هوزال يلي بايتي عن تكم تسرحات موي وصلوا بي أسطوية زينكين شي حال تكم تسرحات موي تلميذاتو محيجة اللي مشان مدرسات بزي زتقدروا رئيس بحم السماخنا بي زليتنا بي وقان تزال إدارة زينا مسؤول زتقدروا كيسي مختار صالحون زينا روات تايبي بايتين دا ما زتلاي حسني إمروتاج زينا روات تايبي بايتين دا تكم تسرحات موي لوي موي نارتي هياج أخا بيكت زاهو gifted تايلند ترن ليزوان تلميذات أسهل بيان مجلات إفركم يخ فيز بين تا إبي زيت هنا كيو زيت قدر رئيسات حبرو من تسميه كون تزاوي يسعى زايو تلميذات مسانا الفرقو مسانا الفرقو يكيسي درسي الرزال بيو تلميذات نارونا يلي بايتي أسهلو من تا إناج ساتي وحري لغاربي تيليجرام وا زيت لاو تلفزيون وا زيت لاو مدرساتهم تيليجرام بيقفروا زنارة درسي تيت بيم خانة غير غاراشي ولكن يرح كيوميل مليت أما ملمدين تاخش وزال مليت أما قاردلا مدلقين تاخش وزال مليت أما هنقول لزيو سيستوا موفمنتيو ما تشاور انت خش وزال ياج ولدات ياج بوزال تاع انت خش وزال امتحان انت خش وزال امتحان من سي انت خش وزال ملي الزولاي بيغنو وزال ما صح ياج بيخل وزال حلوف زايب نتيجه انت خش وزال يي انت يي وروسو زسامه ساعه ايتك ايس درات تلميذات لا بيبورد النار يي لي بايتي وسحلو بيان أخا حديث بي امتحان منسزيو موي ملتاوا فصل مدرسة إنو مدرسة زيو إن بزيرو أو موي لوي كتبتي انت تلميذاي سنة دبي زالا لوي كتبتي وسحلو بي بايتي انتاوا يلي بايتي يكوزال تلميذاي زالو وبعد بي كميكات باز زنا الدنيا زنا مشاوري فرق زالات تلميذات حلونا بايتي انت يلي بايتي تلميذاي سنة وناج غارستو بي نوقعو مينا نوقعو مينا بايتي نفرقانا ملي كفايو أنا تيو حاكم قال أكو خانا من تلميذ زينا أروس سوزوزو وانا تنك إزو غارستو بيناج أخبهر لزالنا والداج تلميذاي سنا ملاي مفرق هالبنا موقع مفرق هالبنا ينتاوا خري سرچراتو بسالو تچليتو بزالو ينتا أخا هوجي امتحان منسلي روح بزالات ولداج حلو إيكوسيو موج اللي بايتي انتاو هيج إيكوسيو ياج بوزالات تايناريوم ساتي وحري كوفيد أفا سبب بي أخا إيكوسيو ياج بوزالات تاين تايخش وزال ما آنس حلو بي ننجحانا كحسن درجة يكوزال تلميذات انتزالو نما أصحلو بي توب بينتا نما جازانا كحراري حسنية تيرخونا حالي الزال أمنتي حالين بايتين دا ما فيز بتسلال
ይህ አይነ በኮቪድ-19 መድረሳችሁ ውስጥ በተልሚዛችሁ መቀራህ ተፈረከ ግር የቂኒንተ ኡስታዳችሁም በሁዙ ይቀርቦ ዛልሃለታል يخني مملكين كم جارزي جابو أسعام يخني داي هوازو بايس بلبلا سبباش بيزيت لاقط أسعى كيروتاش فيز بيونس إنت كوفيد سرازات أيو ما تخاطر زو جرب دلي يي مسؤولية خونا اللي فركز الوالداش ذات إنت مدرسة بيستاداش مسؤولية ونسا أوجر تلميذاچو جارستو بيمكيرح زي والداچ زيت كفر أسعى يتكيره كنت موش زو جرب دلي والداش بمين هتقبل مين أينو لخو إنت ولفتاشو زاخو إيه اللهم جن يعني إلى زاخ أخ كتير لوخاتهم هلوفنا شعب زالنا كسوزو بايتينتا والدات جهربي مجابي ساتي ميجل كينتي هاي سنة مسمبه هتفانا سنة مسمبه والدايسيو يبقوا النار أخذهم يبقوا بيت حلو بايتينتا لكن كتير هتفان زوج خش هزال تلميذاي سنة من تنا إنهم تليس إنتنا نيتشر إنتا باي نيتشر خلق بين سو ولدي رساوتا من تبايتينتا يرسال سو ولدي يرسل لي بايتي وسو ولدي من تدخش هزال حتى هتفان ما تجرا جنبه هرزيل هتفان من اللي جيش زجال أو شنو اللي تاو تلميذاي سنة حتى محتف مفرق حلبنا والداي سنة مدرسة به استادات يفرالو مدرسة به والد مديرات يفرالو يلي فيز بك إيه راهو تنتهي شو زال بروتوكولو ستاندردي مك إحرالو بايتين ده لكن تلميذات زست أيو مكناناتي ومدرسة استوبت إيش وتوالي أشبه حلو دفتريت نواوت أميلو كلني بتنواوت أميلو داي بمسيرت أميلو روحك أزيوك إحرالو ماسك زيو ياشالو متجراجب إيجي زيو حط بالو يي فيز بتسيلال مدرسات يدلقوا دلاجات انتا يا إن زاردنا ليه أساس به مدرسات يدلقوا دلقوا محلو لكن أخذت المزاج أبازو توصل قدرت إنك تخليك بين تزال ماسك زيو ياشالو يتحكى كفالو روحك أزيو كميلو كوفيد بقى بايتين فرقوا مينا حل كوفيد أفات حل عندهم أخاي دبل بين تزال زو بايتين تا يلي بايتي الناج لفوسنا أورتو عملتو زدلقنيو دلاجات دلقوسنا أوركوسو والداي سيولف ببزال والدان تلميذات يو كوفيد آفاتو بلس مخنلي يك إيرهوتو ياشو بيلوم تلميذات أوجبه مدرسة مكتبة يفايد إعلام بايتين تا لاعب لا تحي لفها بزنال اللي فوتو يبيشني بحال بايتين تا يلي بايتي يلي فوت أي بيشني بنا الناس قدير رؤوسنا مين انت أحد تلميذهم كوفيد آفات بيت لحد أحد تلميذهم درس بلاي جار بأيت جبل انت قدير أبو رزينا بايتين تا كتعليم كتاركو تبي يلي بايتي عن يكت تشيو لفوسنا إلى خاصة مجاني ساعات بمجاني لفها بزالنا أتزياتهم سوتا مثلي أو أسراقوتا مثلي يلمدوا بزالو درس زيو أوجا بيك إربايو قرطاع يقوم بايو يبي حياة سوى يتتمس يبي أو والداي سوى حياة أي تتمس يلزالو أنت نخش هزانا يلي بايتي أن أصلوا بي يتختاتوا بزالو والدات والداتو جارس محتف ماسك زيو يوشكوت سانيتايزر زيو يا جراب جوما يوشكوت اجي زيو جراب جوما حط بوكوت مدرسة بتوطو صام مدرسة بزالك إيرهوت وجبين من بركوت جين تا أنا أمس ولا بلوف موشة خشازة أمس وأخذهم زيت لها وتايب زيت لها مسمى برتي والحدقام زيت لها وتايب من اللي نربين حالنا هيبل موتة بايتي متيمنتا يموت بزالسو نربين تزالني إنزين بايتي انتا يلي بايتي كوفيد إيلوم كلانا قد تلس مخني البنام الناج كديرات بيروزالو انتا والدات وجبين محروزال مدرسة يفروا مات المزاج يتكيرهو زالكوت وجبين غاربين الناج والداتو مرة بينتا الناج والداتو تلس مخنا البنام تلس مخنا مفرق البنام الناج الزاج ليه رول موديل مخنا مفرق هالبنام ما حديجة مخنا مفرق هالبنام مدرسة بيعشوا زالي شوتو وجوا غار بيعشوا كوت موشلي حكومة قدير أتجو تياشي بحال لكن والده من انت موشة بزال يلي بايتي عن والده مامو الناج لي والداي سنانتيو الناج الزاج لي والداي سيونتنا محتف مفرق هالبنام وجا بني رازاناهم ياشوا زال كتيهم محتف مفرق هالبنام تلازا يي كوفيد 19 متخاطر زو قرب دلي قدير ديلا غزيد دلغنتين تا دچ بيزال شي ميرازل አላይ ገረብተሊ ባዚ ነዛልቲባ ሰላም ጭንቄያች ሐሉ ይህ ሰበብም ሁሉፍ ሳይው መታች በም መዞቤ ቀደለም ቀጠብና ሻዛነኩት ሰላም ሰበብም ተልሚዛች መድረሰ ዘይሁሩ በኋለት ይናራ ዋሊዳቹም መድረሰ መግፈርሊ ፊዝቤ ሩህዋ ይስጡይ ቦዛል ወቅት ዚናርነት ይጥቀጣባል መክነ ዞቤም የኮቪድ 19 መተኻተር መጠቀም ሰላሙ መቀራ ዚና ተልሚዛይ ሲና درسي بلم دوما تايبور دوغوتا من كيسي اتاجوتي نبرحال إيكا كتير سؤال زهي أنتوا
أخا سلام زالينتا هوجي أن وخاكم بكم بمستانا نفركازانا ملمد متلي أوتوم نني رازانا بايتينتا أسحلو بي زباد متخاطرتي أقروج زينا التام دم زيناو التام ما هي زيناو توتحية نقول لها أنا زانا ما زكينا ليو كتبي أسحلو بي أديدو توتحية خانا ما بازنا لالو كرامات جدر علينا أماجنا بعد تقبضنا محلنا ما سبب زي ما تخاطرتي أقروج زينا سبب أوركستوم أنا خا لويبي إندو تشاشة شو بزالو حركة زباد ما تخاطرتي أقروج لايبي كوش نت زيو فيز بي والله عدن كيلو زاخين تبايتي انت يدلقو بزالو دلاغاتش ويوغزو دولين بايتي انت أخا ما تخيش أنا رجل دم زنا ما هي زنا أي شيء زنا مستانا يمين انت سلام زنا وميك قبلي ملمد مثلي مدنيت أوتو منيرة لي أخا زي سايو سينا داندي يخش هزال زي لما دو سوتاخ انت يلي بايتي يزي لما دو سوتاخو ما تيخلي أساسي يزو مين انت سلام انت يسلام ومكيرها نفركازان إناج انتنا حكومة مبتئ مالتام زتلاو بعدات مبتئ التام إناج أمة انت حكومة يخون عزال يلي بايتي بازنا لالو كرامة متقدر لي سلام زنا ومكيرها لي أمسو إجي متلها هدبي زي بازنا سلام ومكيرها مفرك حلبا حكومة إيني تحلا أزون إلام حكومة لأزون مخنبي إيكاد موت أما نفرق كازانا كتبهم أي بلول حركة بزالات جميعهم ياليت أزالو كز معلوماتاتو مدامس بي إنات حكومة ميتك مكانم بي زالو توي زينبي إدارة زينبي ندلقي بازانا تايبي إيك الزيناو إحر زيناو مهيجة بي زال شي تمامهم حكومة ميتك مكانم بي بتلي أوركسوم إنات إندوتاج قوش إنات بي يدلاغا ما ميحرم افرق حلبنا سبب زوم اندوج باد بهرلي غار بهرلي تويا بهرلي باد بهرلي جار بهرلي باد بهرلي الدنيا لي نمور دانا بايت انت يزي من مد ليت اوتو سلام منير لي حتى يتخيش نزال من انت سلام انت بايت انت يلي بايت الناج سلام زيناو منيرة لي سلام زيناو مويرة لي حكومة ميتك مكانا مفلك حلبنا أوركسو مخوقت زويت هبرازال زي لما دو سوتاخ انت يلي بايتي زي لما دو سوتاخو مسانا غاني هانا سلام زالسا سلام عليه الجير نغاني مين بايتي انت يلي بايتي يز هايوسنا دانديو منيرة لي سايوسنا دانديو مويرة لي أمتهم أوركسو إندوتاج أفوتاج بي جماعة بي تويا بي دلاغا تايبي كما تايبي ترازال إندوتاج دايب مسانا مفرق حلبيو بازيو سلام مكيرح لي ولداتو غارب محتف لي توي بزال ولداتهم زل قري محتف مفرق نرازانا شي جميعهم حكومه لي فديها مو شبي احشيت فير نزال شي يلوم سايوت انت موغزو داندزو سايوت انت ما احد شي نفرازانا شي لنام بايت انت يلي بايتي احشي مفرق بلاي بازنا لالو كرامه بتقدر مفرق حلبنا سلام زنا مكيرح مفرق حلبنا يدي زال شي احشي ميلو الى هوج زل ديجا احشي مديجو ميل يلي بايتي أحشي نفرو مينا نرازانا نسمع زاناو أوركو سومانا خام غارت كريست إزالو سواج غار كريست إزالو سواج ما اللي استالو ما نات بحمد سيدي يلالو يلزال شيو ما مهيج مفرق انت زالبنا يسام تساعد اندوشاج انتنا ما بايت انت غار كريست إزانا اندوشاج انتنا بايت انت يلي بايتي بجيه دي لاغا مدلن نفرقانا بايت انت يلي بايتي ان حكومة ميتك نكاني بازانا يتفير زال شيلوم سبب زوم سايوت انتنا خا ساي بنتزال نيوما يلي أحشي مدفرو يترزال شي جميو فديها موش حلبنا مفرق حلبنا كم يكاد بلاي كم يحل مرقب البنام أخا كل هرزات هلوف زايا هلوف فايا أخا وقتيو يكادو يدي جيلي أوركستوم أخا نقب دازان جيل أحشي مفرق البام أحشي روح زوبي سلف كونفيدنس زو ديفلوب موش حلبا مانو مهجبي غاراي سو مهجبي بايتي انت يلي بايتي احشيت فير نزال شي الوم احشي شيك نزال شي الوم يلي بايتي قوچنا تخشنا حلوا هاي اندوچاچ يبزيق بالونتا بايتي خشازا
تلميذاج سلام ودادوا بعد وداد يخون كتا ليس مدني بيتي بيسس الدرسي هل أزو قرب دلي زالو استاداج بيخ من انتي تيك أبازال تلميذاج بعد وداد يخون كتا سلام زيوك إهري زالو تلميذاج يخون كتا كليك أدلين بازيو لي يدير تاجوت ياشوكوت موش زو قرب دلي تلميذاج ومنك إمس قرب دلي استاداج بيخ من انتي نبقازان إيه أخا أسهلو بي كاريكولم هلوف زايمت بميجل كتعليم وزير زودبي حجيس بي حجسوت يخون لا بزال خونتياج انتزال بايتينتا كاريكولم زو بايتينتا يم قبرقب نلازانا درسي ايناج اوركسوم اجي دلاغاج بجيف درسي ايناج يليس اخلاق واليس مدني نلازانا درسيم حجيس بي يدلق بازال خونتي انتزال بايتينتا يلي بايتي اخا عادوا قراسوم من انت يا شابزال حجيس بي جيلزو قراسو عادزو مانسو تاريخزو يوقيكوت يو موقع اسهلو بي تلميذاي دبي قدير اتاجوت حلامان تاوا ما انا اداره زنه كتبين قدير برتياش مسطبين تزال يدلقوا بين تزالو بايتينتا يي قرب دليزو بايتينتا ما كاريكولم زو حقيت نوات بين تزال ما مدرسه بلاكين يي ليس اخلاق وليس مدني استاداج اسهلو بي يديجلو ما تشي خلي فركز على شازياتين تايو قدير مسؤولية حلبيو يزانا سام تلميذاتو مدرسة بي أخلاق زيو أسهل بتلميذات جارستو بي يسمو زالبي يرو زالبي مدرسة بي يتلي لمدو زالبي انتا يرحكو زالبي انتا يلي بايتي بعد يدي جيلو يدي جنريشن ما يخلي هوجي استعداد ليس مدني وليس أخلاق استعداد كثير تضحية مقفل مفرق حلبيو يتلميذو ما يخلي مفرق حلبيو تلميذو حتى استاذو غارزو انت والدي انت كوتاي لكن قدير يزالا دوري زالا استاذ انت يلي بايتي بعد ودادا امت ودادا يخونكوت بازو اللي هيجوتي نبراكوت امسو اللي هيجوتي نبراكوت موشه مفرقي فركزالو ليس مدني وليس اخلاق استاذات انت يوما قدير دوري متفكر حل بيون تلازخان كمدرسه كتبيه بايتي انت ازوكسوم كباباتني لازانا يي مدرسه ውስጥ በዛሉ كبابات ውስጥ በም يي اوركوت بي مدلق زالبا اخا كاريكولم زوم حديث كاريكولم بي يخوني كمدرسه بي الاوا يونيفرسيتي درجه بي يسطلي يليط بازال اوغاچين تيت ميچالچو بزالوما يم تسيتي سالينتا اخزال سايوسن داندستو بي زتمي حرد لاغانتاما اسولو بي اخاينات ليس مدني وليس اخلاق استادايسناو زيك بي هيشيو يميهركوت اوركوسوم تلميذ بادو دادوا سلام ودادا يخونيكوت مبتزوا درقوسو يوقيكوت ياشو اللي فركزالو زاچ انت يوما يشيو ازياچ امان بي دلغوبوكوتما غار حوازوم داي حوازوم حكومه ميلايبي امان بزكت بي دلغبا بي حلما اخام ديشي ايتي لايكوت انت لوخي هولف موش خشازا الله يقرب دلي كوفيد 19 ما تخاطر قرب دلي جدير بيجوت زي سات ابي وحاله حل ازوكي اسبي حكومه زاشيو طبتي حل يخني مملاكين حكومه مطياش زال طبتي يوق البيت اللي تفرقوا ميل ايك اس سي كوفيد 19 وقت اللي قال يلزال شيم زيتي توق لي بايتي قدور وقتاش لي قال اللي فركال حكومه زالا تاخوم في راكوسوب يهلدي بازال ويانسي بازال هيت ريت خلق اللي مفركال داي هوازو ميتقزو بيالقانا نارغير يلي بايتي كوفيد 19 يوم تخاطر اللي تفيركي زالو نزافه مقير حتياچوم خانو اسبلبلاتي داچ يتخيسالونا ظاهر اندا يلي بايتي داي هوازي نبيم خانا ليبيم باواچ بي من انت تيك ابازال حكومه وغيرغارمو شزو غرب دلي الى خخزاشا چالو يتقسيو قاماچو خي لاي بي من يدلغو بحلو اللهم قال اسهلو بي يشي حكومه مطبي نغاف رازانش يالتام مثال نظافه مقيره حتايبي سانيتايزر تايبي صابون تايبي زيتلاو دلاغاچو حكومه الى خي فركازال قيس بچنچح موشبين تزال يي حكومه مطبي قان زاللتام اوركسو ميتاتايبي مقيان لخشازخ افيتي داروا ميواكو الناس بحمسا قديرتو تحيا كفل بين تزال اسهلو بي بايتينتا يا قرورتاچو ماسك قرورتاچو سانيتايزر قرورتاچو روتو ازوكسوم ميزكلايو صابون وازكلايو دلاغاچو الناس بحمس ازوكسوم قاي مسقن لازانا ازوم فيز ببجيه دلاغاچ بجيه كشكشتاچ الناس بحمس ممي حربين تزالو يي مدي غدي اوغيلي طنا حلبايتني فركو مينا ملي تلميذاي سنا يزت بورد سغار بن جبلالو
يتبورد لفركين المو ممكن انت يلزالو امت سؤال مخنا حلبا حكومه مطي وتوطا حلبايتي ما متجيبه يجي متعلل متجيبه يتخشنا بي يتخشنا زال شيبي زايد ينبرنا يفركال بلاي يتخشنا زال بناقص منبرتي البا حكومه مستيش اتاي يما لا يفركال مستي اتاي مخنا يفركال والداج سنا منتيو حكومه مطبين مسؤوليه حلبا البا امتهم مسؤوليه حلبا باواي سنا مسؤوليه حلبا اللهم يتحبر بيزال بايتين داو زال يوبي الله يتحبر بيزالو غبي سومن بنيد لنيك ليوزان دلاغات حلنوا ني سومن بنيك لازان دلاغا سومن وحري مطي ساسا يا مطي لمندي امد جميعهم حياسنا جمي بهم نافبازانا خيراتاችን ታዩ ይሌ ባይቲ አሐድ ተልሚዙ መትለመት አሐድ ተልሚዙ روح زو يفركيكوت موشا አሐድ ተልሚዝ روح زو يسفرك بهر بازو يسفرك بهر الدنيا لي ينافيكوت موشا نفركازانا هوجين دلغازان دلاغاچ بي هوجين كفلازانا تحيه بي هوجي نارازانا محدي جنت بينتا جيش تاينا زنارو امتاچن تانا ታዩ ባይቲ مفرق البنام تاينا زنارو امتاي سنا تاينا زنارو والداي سنا نموت انا قد زنا احد سومي قروميل اسال نقسي تلميذاي سناو نفركابي نفرك جمي بهم محلق زالا محلق زوبي يقوس سالا يقوس صوبي دينس سالا دينس صوبي افيس سالا افيس صوبي يقت اشيو دايم موشبه حكومه يفركا قطيبه ولداي سناو متلمد بي التام كوفيد 19 افادو كلت خاطره يلمدو كوتين تزاشيو كليك اد التلميذات دراتا يبوردي بايكوت نتو بيبليس يخونيكوت ديبريشن يغفرا يكوت 10 عمت لتخيتا يوزال نتو يلا يكوت تايلاند دوا جيفت تماريات ينيرنو نكوت ساينتست واغيش دكتورا بايلوتات انتيوما هياچو منيره لي حكومه كو بيدلك بحال اناچو من مسؤوليه موشه بحالنا كوالدنت كمحدنت كأمتنت كباونت كعالمنت كدين قربهم خانة يا رجل مين موشة بحالنا الله يتهيبر بالنزار أوغان تاما يلي بايتي يبي زك بانجر أصحلو بي سايود دانتي زيناو أماجنا نجحنا بايتي نفركازانا يسا أنت بايتي انت حكومة متقيم يقاب البنام أنا حد ماسكي فرقو جر أحد بير فرقو جر مشا مدرسة لي مشا تويا لي زالو مقرقار موشا هوجي تحت بزي لمدا جيش بادو ينيران جيش بادو ينيران لنا يي أحد بير بزي لمدا أحد ورقة دفتر بزي لمدا ينتاما كت إزنام إجليجي مثل أحد مفرق حلبنا حيمانوت متى دين آواج حلونا باواج حلونا أفوج إيك أداج حلونا جماعة إيك أداج حلونا إندوشوا وجاتهم إدارام حلنا يم قرقارة ياشي بحال أخذوا مثل البام يلي بايتي كت إزنام إجليجي مثل أحد بموشة مفرق حلبنا حكومة متيم يقابل البنام حكومة عايدة بتي جهل زيت ليايو إني جوات بتي جهل زيت ليايو إني جوات تقسم بتي جهل والدايسنا من يبتلي مدلي والدايسنا جيش بادو يتقبضوا كتلي أمتك مين أنت موشة بزاي كت إزنام نفرق كازانا بموشة مفرق حلبنا والدي اللي متي قارب عشاخو منتا والدي اللي زاشخو مدرسة بزال والدي ميغن يكوت موشة مفرق حلبنا كت إزنام مسؤولينات حلبنا الله دبيم هو جان والدي وحجيس عشان الله بس ما غفر خوغير مدرسه بيرزال يتيمي بكال غاري غبيما والدي لزاش خو والدي وزاتيش خلو انو مدرسه بيم يتيم سي ولداچو الان الفرق خوغير باواچو خير باچو الله اللي زقارناچو مسانن بي ازو ولداچ يزو لزاش خو شيو مدرسه بزال يتيم اي بيكوت فريد والدي خو لفرجيش بادو ينبرزال والدي نبري خو لفرقال نقامنا يله هو جيتو تي مفرق حلبنا الناس جيس دي افنسا إناتو زجاجة سلازل توبي إناتو يود زالاتو سو هنقول لما تنفست نجاني كتباتين تاو يموش ما فرق حال منا كتيزنا بمتى قبل لويبيب يجرجار متاش عادة بحزت لي حدا بي بعد استوب بيزال دايهوس فسليا شزال جرجار بيدبا
ቃጭ ቤዛሉ ሀሪያች አሉ አዞ ቃጭ ቤዛሉ ሀሪያች ስበልበላት ወቅት ቤኒ ራዛነ ኩትበም ኮቪድ 19 መትኻተር ዞ ገረብ ደሊኻና ተልሚዛቹ ግርጋራ ሞሽ ዞ ገረብ ደሊኻና ስበልበላት ኸይርባይ ሙጋዳች ማህዲጃ ይኹን ዛሉ ሙጋዳይ ሳሉና ዛሂር እንታ መኽነዞበም ይቃጭ ቤዛሉ ሀሪያች ይደ ቤዛሉ ተልሚዛች ሲዩ ግርጋራ ሞሽ ዞ ገረብ ደሊ ዘኤገሉ ሐረካቻል አዞ ዚክቲ ቢጉፍ ወኩታ ይኩሶም ታዕሊም ኢዳራ መጠቅ ከሙጋዱም ኻና ከአፎቻ መቃ ይተወቀ ዘልኩት ቃጭ ቢያፎቻ ሀለዩ ስበልበላት ኸይርባይ ሙጋድ ሀለዩ ጀማዓ ሀለዩ ይለባይቲ ታዕሊም ኢዳራ መጠቅ ይቃኑ ኩትዋ ይኩሶም ተልሚዛቹ ግርጋራ ሞሽ ዞ ገረብ ደሊ ምን እንተይ ተቀበዩ ዛል ይልዛል ሺ ላይ በሚነና ክላሆት ተቀርባው اللهم جنس حلو به التنسيب لا يمسي أديم على في زوجة ستي شنيال ما ألا ما جنب بيتي خشاخ ميجلي بس حلو به كبعد بيقاعد يزالو حراري سنا التعف بنسين نزانك إيش بيملتا أول بميجلوم بعد بزوت أوسا يبعد بزوت أو بوش إنكيم يوك أهل لكن أخذ النبي وداندي أمان داندي انت يساعة يا شو بزالو حركام أزياتهم ومسيولي يا شو بزالو تنجح وحركة فيز بتستي سالين ده ي اللهم جمد جراجة بجزاز ولا ده بيجي يهول بايتين ده أبزح جن دلجازان دلاجات الله اللي بايتين تاما الله يقدر بينجي هنا كم دلاجة سناو ي بعد بيقاعد زالو حراريات اللي هلوف موشي خش هذا قدير له حالين تاشو بزال خوجر جارج أسحلو بيم كوفيد فاتو متخاطر قرب دلي يتيماتو يلم دكوت ما أتاي بور دكوت موشة قرب دلي مسكين ضعيفات قاماتو أمسيو متيمنتا أمسيو بقاعد بزالاتو أمسيو زلتياتو موش بزالو غرغارا وحركة فيز بي الله دبي قدير أجري غني بوزالينتا قدير أجري ملي أزياي سبب بي تلميذات يلمدو بحالو أزياي سبب بي مسكينات يولو بحالو أزياي سبب بي ضعيف قامات هوجي ينيو ما ينحقوا بحالو يولو ميساتو بحالو ي قدير حسنات انتا وصل لبايتي من تنمي حرازانا أحد الله لبايتي أخذهم زكت بيقوفوا بونتي لازا لكن أمسنا خجي بزالو أمسنا ولدات ضعيف قامات ينبرو لي فركالو هوجي يولو زلزليلي وتلميذات ينبرو لي فركالو مسكين اندوچات ينبرو لي فركالو أمسنا يخوني مام هوجي يولي ما سوز قرا يولي ما لاكن زي بلا هرات يولي ما سوز قرا زي بلا ينبر لي فركال أخذهم زكت بيقوفوا بو كتعليم قرب دلي أبزح إنكياج أبزح مخياج نزالاتو حكومة يفحتها بحل لكن أمة قرقارة مخشال باواج قرقارة مخشال هنقور دمانا يولو كتا تلميذات يولو مدرسة زيو لمدكوت ملي كرسيك أوف زيو حارتو زيو ديزالو تلميذات حلو يهو حكومة مدلق بحل لكن حكومة ذات مطي وكين البان نقر حكومة يوق زال التام مش قار يفجا زيت فجاشين بليس علاج حلو زيت كدادة ديني فورم بليس علاج حلو هاشي زليلي وتلميذات ينبرالو يي حكومة مطي بيت وات أحل بايتي نفر كامينا يي لي بايتي حراري أمتاج قاجي بزال خاج تعليم كتارة قرب دلي كتعليم إدارة قرب دلي يي تلميذات وقرقارة تاش بوزاخو أوغا تتمتاجو لنمت قرقارة تاشو نقر وصحلو بي نخشانا كحرارينت كمحادنت بيم الله فيتو مفاج قرب دلين بايتين دا ملي إناج ملمد متلمد قرب دلي زالو ميخاتاتو جنكياتو نوق أحناما مدرسات نريد متفتيش ناشانا مدرسات نريد من هيجانا زالو جنكياتو نيربي حالنا نفرقاك اسبي لكن أي تبي مفاج من ملبي من تلميذات يولو ميساتو كوت أزيك اسي لكن توق أيوميت موش بيزال نيوك اسي توق داتلتيم يبي دي بايا يخوني كوت نخشانا تلميذ جيش بعد كبزال جيل مشيخل نخشانا مخلق نخشانا يلي بايتي أي حراري أمتاتهم قاعد بزالاتهم قاعد بعد بزالاتهم بعد بزالاتهم يشيو متعاون مغرغارة متاشا ملي أولو عاد زنان تامانتا ما الناس زنان تامانتا تاريخهم زنان تا قدير تاريخ حالنا الناس يلاي ببايتين تا عاد منيرة قرب دلي درد ملمد متلمد قرب دلي يكت ادلاغان تا يي وقام مدعان هلوك مشاقش هذا من ملمد متلمد قرب دلي عاد وقراس بح مسمخ نبي قرآن جايسنا مرققا بنت نقاش هذانا أول زنارونا قرآن جايسنا أبقى حكافة زناو أبقى كهفة زناو مرققا بنت نقاش هذانا قرآن جايسنا مهجة بنت نقاش هذانا حديث بزمناو بدلقوا لقولوا كنت انت نقاش هذانا قرآن جايسنا حديث ب يونيفرسيتيات كوتا يليكو كنت انت نقاش هذانا إلى متى كبير حجر قرآن جايزنا زتلاقي قرآن جايسنا
بجي قرآن جياج حلنا عادوا تاريخ زالياج هياج يرجب قولنا كنت نخشانا إنك كتعليم كتعرف كتبي بايتي انت يلي بايتي جرجارة وشو نكون انت نخش زانا يلي بايتي عن أصحاب بي بعد بيك أجي زالو حرر ياي سنة كلهم يبي الناس مهما ستساعد خنوق ما جيش الله فيتو يفاج بوزال أوجا جيش الله فيتو ييل بوزال أوجا يشيخل بوزال أوجا الدبي قدير خيرات دلقا الله جنة بي أتزوجات على زوم قنصل زوم كتير شيء زوم يشيخل لحال يلي بايتي الدنيا بيسالكو قدا هي حرر ياي سنة جرجارة وشونا كتعليم كتعرف كتب انت لازخ قدير لخوا كلاهوت انت مقرب لي زيجبت خو سوالاچو ابورد بنت زالخو ሱታኝ ፈስሊያቻ ኸይቅ እዚና ሰዓቲ ሐሳቲ ቄሲ ቀረዩ ዛሊ መስለኛ ለምትሃኑ መንሰለ አዚያሽ ለሚነና ለኸንታ ሁሉፍታሽ ዘው አላሁመ ገን መገልታን ግርሌ ጥቅምት መጋቢት ሰዓት ቤ መገል ኮቪድ 19 አፋት ቤ መድረሳይ ሲና ቆፈልነማ ግድር ሐረካቱ አሜ ሐርነማ مدرسة سنا حديث بتكفتوكوت ويسنا حديث بتكفتوكوت زي ويسنيو تلميذاي سنا لايبه يبورد لي فرق زال درات وضرورات ومتخاطر لي حديث بي تقم تسرح دموي مدرساتو مشابه تفتيش مشابه بجي حركاتو دلغنما تلميذاي سنا ويلكام بانيو تلميذاي سنا ويلكام بي كوفيد 19 افاتو متخاطر بي مدرسه بي تلميذاي سنا سوتاين فصلي واسرا كوتاين فصلي تقم تسرح دموي تكفتما حديث بتيغلا أربعين خمسة أيام تيتوريال زيونا سوما موديل امتحان يسوي من سبحاله تحساس ساعات بميجل تلميذاي سنا حديث ب امتحان سلطان فصلي كهوس درجة ب امتحان الناس بوزال موي هم بيلي تلميذاي سنا التموي لي أبو رديخو بايتي خشاخ حسني درجة ب أدقافروت نريت بحنما بيلي بايتي تلميذاي سنا حيي زكت ب قوت النت ب جيش بعد تتكبزاخو جيلاتين تخوما جيش بعد امرياتين تخوما اندوچاي سينا لو خشونه زايو تلميذاي سينا كيت يخوم داي بمخنبه هي ادغافروت بي تدخلونا كوتا اناتو متقو بحالنا مدرسه مسؤولاتو متقو بحالو اداره زنا مسؤولاتو متقو بحالو اوركسوم اداره زنا مسؤول جيسي مختار سالم متقو بحالو كيت زنا متقو بزالنا لبايتي احد شيم فرت بلاي احد شيم ديمباج بلاي احد شيم بلاي يو تاشلنا كوتا سبب زوم أخذنا نبي أوجا سايود داندي أوجان تاما يلبايتي تنجحلنا كوتما سوم زنا تطيحنا زاخو كوت ملوسك أحلين إدارة زنا سوم بيبايتي إنتا جستي فردوسا أبو بكر هاريوسني تعليمي دارا ومتر أو دايركتور IHMS داي هاوس شال برنامج زوبه إنتا كلاهتي تاشو بزالكو يلم هجاي سيدا سوبي اللهم جن كلا خزو آخر بكرة لو زاخو إيمانون هلف تاشو زاخو لو خالجر نصيب زون استماع يبي برنامج زينوني تعلي زاني خنا خانا اللهم جن عن كرة لازخ يا هلف مشاخش هزخ أصحله بشكر وأجلته قبل ولي خشاخ عن إدارة زين مسؤول فيزبي كوج نسيو الناس هوجي عن الدتابز جبل خوما أيات تايل زبكون عزيون تايو ميتك أبي كل خانو كذا عبشير بي زيك بي تدلجاش تفركاش كلايو كذا أيات تايل زبكون عزيون تايو ما ميجل تانجر ليه إندو تشاچو أخ سايو سندان دزت جبلي وجبه إندو تشاچو مبقى قرب دلي إندو تشاچو يبقى بيزالو مسؤولين تايو ما أزوكو سومي درسي تحالبي كتير دلاجاتو مدرساتو ماشي خلبي 50 أحد فصلياتو ماشي خلبي مدرسة سو حديث ب كوفيد آفات مدرسات حتر لي زيتي فاديها زي خونكوت يدلقوا بزالو دلاجات حتى درجة كوتين درجة مدرسة ومزجاجح بزالو دلاجات أزوكو سوم زيت لا يخير باي دلاجات يدلقوا بزالو دلاجات وسحلو بيكوج نسيو أزير نسيو يارزال لي بايتي أزيو أوركتم اللهم جنب بايتي خشاخ بايتي ندا زاليو كوج نتوا زاليو زكتي رئوت زيو بايتي نتا فيز بتستيشن يالما علم جن اللهم جن عمري بركة بايتي خشاخ علي زي ما تخاطرتي أجروج زنا جحيولي زاشي وتاجوت لي زي كفلي تطحيه لي عن أصحلو بي زي ما تخاطرتي أجروج زنا بازنا لالو كراماو يدقيدري بزال لبايتي أصحلو بي هوجيم جيشوم سيستام ميتق زوبي مخنا زناو التام دم زناو التام تطحيه زناو التام دم زناو التام ماحيه زناو ميتق زوبي نكان متطحيه مكفليم ترادي انتنما هوجي عن أصحلو بي ياشو بزالو التاجوتاج قدير انت يوما انا صحلو بي علمجن بايتي خشاخ يتزالين لوخ بايتي انت الله بقى
كوركو زيد قدر خوايج مسجاي سنة داي حواز شال برنامج زينا يم مسلينار برنامج زينا بيه بجيزي لما تخبونت بسيك أنا شانا برنامج جاي سنة لاي بيزال خورائي شوايج مسمي داقزو بيقا باتلو نقود كلا فيرنا قدا HMS يوتيوب شانالوم سبسكرايب موشاو أدرسو كلا خويتشينيا يخوز أخونا برنامج زو طبعاني ليسر قاين نارخو والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. IHMS